أحبائي في الله، غادي ندوزو معكم مباشرة باش نعطيكم المقادير ديال الوصفة ديالنا ديال اليوم. الكاطو ديال اليوم اللي غادي نصاوبو كاطو وشوكولا. وبالنسبة للمقادير ديالو، هاد البسكوي هذا ما غاديش نحتاجو فيه. بالنسبة للبسكوي اللي غادي نصاوبو ما غاديش نحتاجو فيه الدقيق، سون فارين، بسكوي سون فارين. بالنسبة للبسكوي ديالنا غادي نحتاجو فيه 6 البيضات. غادي سيبارون البلون مع الصفر، يعني غادي نسيباريو، يعني غادي نفرقو الصفر مع الابيض، الصفر بوحدو والابيض بوحدو. غادي نحتاجو 85 غرام ديال الزبدة. بالنسبة للسكر سنيدة غادي نحتاجو 100 غرام تاع السكر سنيدة او السكر سمول. غادي نحتاجو كاكاو بودر، 6 غرام ديال كاكاو بودر بعد ما غربلناه من طبيعة الحال. غادي نحتاجو غرام واحد ديال الملحه، يعني واحد البانسو واحد صغير، واحد شويه الملحه اللي غادي نونطيوها مع البلوندوف ديالنا مع البيض البيض ديالنا. وغادي نحتاجو 100 غرام ديال الشوكولا بطبيعه الحال، شوكولا نوار، الشوكولا الاسود. غادي ندوزو ديريكتومون على بركه الله. اول حاجه غادي نديرو هو اننا غادي نشدو الشوكولات وغادي نخلطوه مع الزبده وغادي نديروه في حمام مريم باش يذوب لينا هو الاول. بسم الله على بركه الله. نصفر الشوكولات ديالنا. غادي نديرو مع الزبده ديالنا، ما غادي نقطعوهم نصوات صغيورين باش دغيا ندير لينا مع وغادي نديروها في حمام مريم، ولا بالنسبه للناس اللي عندهم ميكرو اوند غنديروها في الميكرو اوند تقريبا واحد الدقيقه. بعد ما دازت الدقيقه احبائي في الله، بالنسبه اللي غيديرها في بان ماري، يعني غادي تشد الماء سخون، غادي تسخنو مزيان، غتحيدو من الفوق البوطه تقريبا 60 درجه الحراره ديالو غادي توصل. المهم تيسخن الماء وغادي تحيدو من فوق البوطه وغدير فيه نفس القضيه هذه، غتخويه فيه، تخشيه فيه هذاك البول ديال الماء ولا الكاسرونه وتخليه بوندون 3 مينيت تقريبا. ومن بعد غادي يذوب وغادي تحركو على هذا الشكل هذا وغيذوب لكم كلشي باش ما يسخنش ثاني بزاف، ما بغيناش يكون سخون. المهم غير ذوبنا الزبده مع الشوكولا. بعد ما درنا الشوكولات ديالنا مع الزبده غادي نتركوه جانبا. غادي ناخذ واحد جوج لي بول كوم سا وغادي نسيباريو جون دوف مع البلون دوف. غادي نديرو جون دوف بوحدهم، صفرت البيض بوحدو والبيض بوحدو على هذا الشكل هذا. غادي نستمروا على هذا الشكل احبائي في الله. اخوان بعد ما فرقنا بين الابيض والصفر غادي نضيفو 20 غرام من 100 غرام اللي درنا ديال السكر، غنضيفو 20 غرام على صفرة البيض 20 غرام. وغنضيفو بودرة الكاكاو ديالنا بعد ما غربلناها من طبيعة الحال. غادي نمزجو المكونات مع بعضياتهم. غادي نحاولوا نمزجو المكونات مع بعضياتهم اخوان. من بعد اخوان غادي نخوي الشوكولا ديالنا على صفرة البيض. انا غادي حيت عندي هاد البول كبيره غادي نخوي الصفر اللي خلطناه مع الكاكاو، غادي نخويه على الشوكولا ديالنا اللي ديجا ذوبنا مع الزبده بعد ما بردات لنا من طبيعه الحال.
بهذا الشكل اخوان. ما نضيع والو، نخلطوا المكونات مع بعضياتهم، نخلطوهم مزيان. اخوان كما كتشاهدوا معايا بعد ما خلطناه مزيان كيجينا على هذا الشكل هذا. غادي نحطوه جانبا. دابا غادي ندوزو للبلون دوف ديالنا باش نطلعوه حتى هو. غادي نديرو فيه كما قلت لكم واحد البانسو ديال المليحه، تقريبا واحد الغرام نكتفيو بهذا القدر. وغادي نبداو كنمونطيو في البلون دوف ديالنا. غادي نبداو في مونطيو البلون دوف ديالنا كما كتشاهدوا معايا الاخوان. بعد ما يصبح الشكل ديالو بحال هكا، بعد ما درنا فيه الملحه، عاده غادي نضيفو فيه السكر غنضيفوه 3 المرات. يعني غنضيفو الاولى نقسمو على 3 تقريبا هذا السكر، غادي نعاودو نطلعوه. كما كتلاحظوا معايا احبائي في الله، كنعاودو نطفو لا ماشين ديالنا ونعاودو نديرو المرحله الثانيه. نعاودو والان غادي نضيفو السكر ديالنا المرحله الثالثه هذه، وغادي نعاودو اخوان. من بعد كنطفو نسدو عليه بعد ما كنحصلوا على هذا الشكل هذا، هذا القوام هذا. حصلوا على هذا القوام ديالو. البلون داف ديالنا جاهز الان. اخوان كتشاهدوا معايا المرانك ديالنا ها هو صبح على هذا الشكل هذا. غادي نهزو واحد الكونتيتي وغادي نضيفوها على الشوكولا ديالنا. غادي نحركوه بالفوي باش تخفف لينا لاباري. نحركوه بالفوي مزيان. على هذا الشكل هذا احبائي في الله. من بعد الاخوان كنستغنوا على الفوي وكنخدموا بالسباتشيل. غادي نضيفوا المرانك ديالنا على هذا الشكل هذا. نحاولوا باش نميلونجيوه كامل، نديروا المرانك ديالنا كامل على هذا الشكل احبائي في الله، ونحركوه بشويه بشويه باش ما يطيحش لينا لاباري ديالنا. على هذا الشكل نستمروا على هذا الشكل احبائي في الله تنخلطوا كلشي. اخوان بعد كناخذوا بلاكه على هذا الشكل هذا تنديروا فيها البابي ديال الطبخ او بابي كويسون. لاباري ديالنا ها هي كما كتلاحظوا معايا. غادي نصبوها كامله على البلاكه ديالنا. من بعد الاخوان كنشدوا سباتيل على هذا الشكل هذا وكنحاولوا نسرحوا البسكوي ديالنا، نسرحوا على جميع الجوانب باش يجينا قياس واحد. هذا البسكوي بلا ما نستعملوا ليه الكادر سي با لا بين. نحاولوا نسرحوا على جميع الجوانب الاخوان. تنستمروا على بحال هكا تنسرحوه كامل. اخوان بعد ما كنسرحوه على هذا الشكل هذا كنحاولوا نخبطوا البلاطه ديالنا على قبل هاد لي بول هادو باش يحيدوا. نضربوها بجوج ضربات ولا 3. اخوان هذا هو البسكوي ديالنا. من بعد ما انتهينا من العمليه دابا اش غنديرو؟ غادي ندخلوه الفران على درجه الحراره 180 170 حتى 180 درجه. غادي نخلوه واحد 10 حتى 12 دقيقه. ولكن ضروري ما تنتبهوا للفران الاخوان على حسب سا ديبون على حسب الفران كي داير. كاين الفران اللي سخون بزاف، كاين الفران على حسب الغاز. المهم من بعد غادي نرجعوا معكم باش نديروا الكاناش اللي غادي نعمروا به هذا البسكوي ديالنا. ما تزابيوش خليكم معنا اخوان. دابا ندوزو للمرحله ديال لا كريم شونتي اللي غادي نصاوبو. كريم شونتي كافي وشوكولا، يعني فيها الكافي والشوكولا اللي غادي نعمروا بها البسكوي ديالنا ان شاء الله.
اللي غادي نحتاجو ليه هو غنحتاجو 130 غرام الشوكولا نوار، غادي نحتاجو واحد 75 غرام ديال الحليب، غادي نحتاجو 10 غرام ديال غران دو كافي قهوه حبوب 10 غرام، وغادي نحتاجو كريم فوتي يعني لا كريم ليكيد من بعد غادي نمونطيوها، غادي نحتاجو واحد 300 غرام د لا كريم من بعد باش نمونطيوها، وغادي نحتاجو 25 غرام السكر. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو باش نصاوبو لا كريم شونتي كافي وشوكولا ديالنا ان شاء الله. نبداو على بركه الله اخوان في تحضير طريقه التحضير. كمسا طريقه التحضير، بسم الله على بركه الله. غادي ناخدو واحد الكاسرونه ديالنا، غادي نديرو فيها لي غان ديال الكافي ديالنا، غادي نديرو فيها الحليب ديالنا 75 غرام د الحليب و10 غرام ديال الكران د كافي قهوه. خمسة وسبعين 77. غادي نديروها دابا فوق البوطه ديريكتومون، غادي نخليها فوق البوطه تيبوي لنا الحليب ديالنا. اخوان كما كتشاهدوا بعد ما بويا لنا الحليب ديالنا، بعد ما فاض غادي نطفو عليه البوطه وغادي نغطيوه على هذا الشكل هذا، وغادي نخليه واحد 30 دقيقه. غادي نغطيوه على هذا الشكل وغادي نخليه 30 دقيقه باش يتانفذ فيه هذاك الكران ديال الكافي، وغادي نرجع معكم من بعد ما دوز 30 دقيقه احبائي في الله. اخوان بعد ما مرت نصف ساعه تقريبا غادي نحيدو عليه الغطاء ديالنا، وغادي نعاود نشعلو عليه البوطه حتى يبوي لينا كما كتشاهدوا معايا. غنخليوه يعاود يبوي اخوان. من بعد ما سخلينا الحليب ديالنا كما كتشاهدوا معايا، غادي ناخذوا صفايه على هذا الشكل هذا، وغادي نحاولوا نخوي فيها الحليب ديالنا على هذا الشكل هذا. وهذيك الحليب ديالنا كلشي ديالنا كنقولوها بزاف ديالنا سي بون. غادي نحاولوا غير نغطيوه الشوكولات ديالنا كما ديما، الشوكولات ديالنا كلشي ديالنا على الشكل، وغادي نخليوها 3 دقائق. ما غادي نحركوها دابا ما والو، بوندون 3 مينيت 3 دقائق، ونعاود نرجع معكم احبائي في الله. بعد ما مرت 3 دقائق احبائي في الله، نحاولوا نخلطوا الشوكولا مع الحليب اللي درنا فيه لي غرام ديال الكافي حبوب الكافي. نحاولوا نمجيو المكونات مع بعضياتهم كاملين باش يذوب لنا داك الشوكولات. اخوان هذه هي النتيجه اللي كنحصلوا عليها بعد ما كيذوب لينا كلشي، حيت حنا اصلا بغينا يكون بارد، وغادي نتركوه باش يبرد لينا. اصلا راه بارد وغادي نتركوه باش يبرد لينا حيت هاد الفري بغيناها تكون بارده. وغادي ندوزو معكم دابا باش نمونطيو لا كريم ديالنا. اخوان بالنسبه لا كريم غادي نحتاجو 300 غرام د لا كريم ليكيد، اي كريم عندكم، تكون ديال باتيسري، والاحسن تكون بارده تكون في الثلاجه. غنحتاجو 300. وغادي نديرو فيها 25 غرام ديال السكر ديالنا سنيده، وغادي نحاولوا نضربوه بالفوي ولا بالطراب الكهربائي حتى يذوب لينا هذاك السكر. حنا بغينا السكر اللي يذوب. اوكي اخواني بسم الله. باش ما نديرش لكم الصداع غادي نحاول يذوب لنا السكر. اخوان بعد ما طربناها على هذا الشكل هذا، غير بين ما يذوب لنا داك السكر اللي درنا مع لا كريم غادي نضيفو عليها الشوكولا ديالنا. بطبيعه الحال الشوكولا تكون بارده، تكون سخونه، حيت الا كانت سخونه بطيحنا لاباري ديالنا ما غاديش تمونطا لينا.
نحاولوا نضيفوا عليها الشوكولا ديالنا كامله. من بعد اخوان ما ضفنا عليها الشوكولا ديالنا غادي نعاودو نمونطيوها على هذا الشكل هذا تتعقد لينا وتجمع لينا وتوقف. نستمروا على هذا الشكل كتوقف لينا لاباري ديالنا وتموط لنا لا كريم. كما كتلاحظوا معايا ها هي بدات كتجمع. نستمروا اخوان كما كتشاهدوا ليا معايا. هذا هو القوام كيجينا على هذا الشكل هذا هو القوام ديال لاباري ديالنا كيجي على هذا الشكل. دابا غادي ندوزو معكم باش نديرو المونتاج باش نعمرو الكاطو ديالنا ان شاء الله. بالنسبه للبسكويت ديالنا نحاولوا نديرو بابي كويسون من التحت ونقلبوا البسكويت ديالنا على هذا الشكل هذا في الله ونحيدوا ليه شويه باش ما يتقطعش لينا. نحلوا ليه الجوانب بهذا الشكل هذا ساعدوا معاه. شويه عليه هنا عاود ضيع. اوكي سي بون. سي بون هذا هو بسكوي ديالنا الاخوان الاخوات. دابا غادي نحاولوا نقطعوه مرصوات. قبل ما غادي نقطعوه الاخوان غادي نحاولوا نحيدوا ليه هاد الجناب هادو باش يجينا مقاد في الشكل ديالو. 4 الجوانب غادي نحيدوهم ليه. نحيدو هاد 4 الجوانب هادو اللي زايدين باش يجينا مقاد في الشكل ديالو. على هذا الشكل احبائي في الله. نزول هذوك المرصوات. بالنسبه لهاد المرصوات احبائي في الله الا شاطوا لينا وشاطت لنا لاباري راه ممكن نديرهم في الفيغي نديرهم كيسان يجينا ديسير في الكيسان بيجي تاني زوين. نديرو واحد شويه البسكوي من التحت ونديرو واحد لاموس. دابا نقدر ندير معكم شي واحد ولا جوج. اوكي يعني هذا ما غاديش نلوحوه غادي نستافدو منه. بالنسبه للاخوان غادي نستعملوا مسطره باش نقسموها. نقسموا هاد ديالنا الكاطو ديالنا. جاتني انا تقريبا عندي فيها في الطول 35 غتجيني فيها تقريبا شي 11 ونص على هاد الحساب هذا. يعني تجينا على 3 اشكال على 3 المرصوات. ومن بعد غادي نقسموها اخوان اخوات باش يجينا قياس واحد. هادو هما الاشكال اللي قسمناهم جاتنا على 3 اشكال على هاد الشكل هذا الاخوان. دابا غادي نحاولوا نمونطيو الكاطو ديالنا. غادي نعمروه بالكرناش لاموس اللي صوبنا. اخوان بسم الله على بركه الله. دابا غادي نبداو في عمليه المونتاج باش نمونطيو الكاطو ديالنا. بعد ما درت انا هاد البارتي باش درت هاد اللعيبه هادي درت بابي كويسون. ابخي غادي نهزو واحد القياس ديال لاموس ديالنا. هاد لاموس راه كتجي خفيفه وزوينه كتجيش حلوه. تجربتها غادي تعجبكم. نحاولوا الايطاليو الباري ديالنا على بسكوي. ندير واحد الكونتيتي نيت. نعمرو الجوانب كاملين. نستمروا على هذا الشكل هذا تنعمروها كامله. هادو معليش غادي ندريسيوها في الاخر غادي من بعد الاخوان غنضيفو على الباندا الاخرى. اوبس قطعت ليا. على هذا الشكل ونعاودو نضيفو لاباري ديالنا. ونسرحوها تاني.
ومن بعد الاخوان غنضيف الطبقه الثالثه والاخيره. وحتى هي غادي نديرو فيها لاموس على الشكل الاخوان، وغنطاليوها ونرجعو معكم. اخوان كما كتلاحظوا معايا هذه هي الكاطو ديالنا. دابا ندخلوه في الكونجيلاتور واحد بوندون واحد ساعتين باش يوقف لنا الكاطو ديالنا مزيان. على الاقل في ساعتين ندخلوها الكونجيلاتور بالضبط، ومن هنا ساعتين غادي نرجع معكم الاخوان باش نشوفوا الديكوراسيون ديالها اللي غادي نديرو الفينيسيون ديالها. يلا ما تزابيوش، خليكم معنا اخواني اخواتي. بالنسبه للبسكوي اللي شاط لينا لا كريم اللي شاطت لينا ممكن نديروها في غين، نديروها في الكيسان، يعني حتى حاجه ما تضيع. غادي نشدو البسكوي ديالنا نحاولوا نقطعوه مرصوات صغيرين على هذا الشكل هذا. نحاولوا نستفوه هذا الشكل. نشدو لاباري ديالنا ونديرو واحد الطبقه بهذا الشكل هذا. ممكن تستعملوا بالبوش، ممكن تستعملوا بمعلقه على هذا الشكل. نعاود نديرو واحد، نشدو على واحد شويه البسكوي من الداخل. هاد البسكوي كتشاهدوا معايا الاخوان سون فارين كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي مويله. حاولوا نركنيو واحد شويه. ابخي نعاودو نزيدو الطبقه الفوقانيه، والديكوراسيون كيبقى في الاخر غادي نديرو ليه الشوكولا على هذا الشكل الاخوان. نحاول نعطي واحد شويه هكا ونقدموه بحال هكا كديسير. غادي نديكوريه من الفوق، من بعد غادي تشوفوا الديكوراسيون ديالو، وغادي نرجع معكم باش نقاد ليه الديكوراسيون معكم. اخوان هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا بعد ما تركناه واحد المده في الكونجيلاتور توقف. دابا غادي نحاولوا باش نحيدوا ليه هاد الجناب هادو، نحيدوا ليه هاد الجنيبات اللي كيكونوا هنا. نحيدوا ليه هاد الجنابات بربعه ونرجعوا معكم احبائي في الله. اخوان بعد ما حيدنا لهم الجوانب ديالهم على هذا الشكل هذا، كنشدو الموس ديالنا كنديروه في الماء السخون، نحاولوا نمسحوه. بالنسبه للتقطاع كنحاولوا نديروا 3 الاصابع على هذا الشكل هذا باش نشدوا العبار ديالنا. اوبس، نستمر على هذه الوضعيه على هذا الشكل هذا الاخوان، 3 الاصابع. نعاودو نديروا الموس ديالنا في الماء السخون، نمسحوه من الماء، نعاودو نحسبوا 3 الاصابع. نستمروا على هذا الشكل الاخوان. بالنسبه للديكوراسيون اللي غادي نديرو به الكاطو ديالنا، غادي نشدو الشوكولا على هذا الشكل هذا. كيبقى اختيار ديالكم الديكوراسيون، غادي نحاولوا نكرطوه ونحكوه على هذا الشكل هذا. استمروا على هذا الشكل هذا اخوان. باش تخرج لنا الشكل هذا هو اللي بغينا، هذا هو الشكل اللي بغينا بناء على هذا الشكل هذا، باش نحصلوا على هذا الشكل هذا. وي الاخوان بالنسبه ممكن نديروه في هذه الحكاكه هذه ونحكوه على هذا الشكل هذا. نستمروا على هذا الشكل هذا. هي بالحكاكه كيخرج لنا مرصوات صغيره الا كان الموس مزيان. المهم سا ديبون. اخوان من بعد كنشدو الشوكولا ديالنا وكنديكورو به
الكاطو ديالنا على هذا الشكل هذا. الكاطو ديالنا كيصبح على هذا الشكل جاهز. من بعد الاخوان نحاولوا ندوزو عليه بشي موس ولا سباتيل ولا شي كورن على هذا الشكل هذا باش يتشتت فيه كامل. اخوان احبائي في الله، كما كتشاهدوا معنا هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا. ولي فيغين كما قلت لكم هذاك الشيء اللي شاط لينا عمرناه في لي فيغين، كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشاهدوا. كيجي خفيف وغزال وزوين وبنين، ما كيجيش حلو بزاف. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم احبائي في الله، ونتمنى تجربوه، اقتصادي ما كياخذش الوقت بزاف. هذا هو الكاطو ديالنا ديال اليوم، كيجي على هذا الشكل احبائي في الله. وبالنسبه للفيغين هذا هو الشكل ديالهم. احبائي في الله نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. غادي نقطعوه باش تشوفوا كي كيجي من الداخل كما كتشاهدوا معايا. كيجي على هذا الشكل هذا اخوان، كيجي هشيش وبنين ويستحق التجربه. يلا اخواني اخواتي، صحه وراحه بصحتي، نتلاقاو في وصفه قادمه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى منكم باش ديروا جيم وتابوناو معنا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.